اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. فحياكم الله جميعا في هذا المجلس الثالث من قراءة في تفسير. وكنا قد تناولنا في المجلس السابق قراءة في تفسير سورة الإخلاص وسورة الفلق وسورة الناس، ورأينا أن سبب نزول سورة الإخلاص أن المشركين قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم انسب لنا ربك، فأنزل الله سبحانه وتعالى قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وفسرنا بعض الكلمات الغريبة في هذه السورة المباركة، وقلنا قل هو الله أحد، أي قل يا محمد أن الله هو المتفرد بالألوهية لا إله غيره، والله الصمد هو السيد الذي انتهى إليه السؤدد، السيد الذي انتهى إليه السؤدد في صفات الكمال وصفات الجمال جل شأنه سبحانه وتعالى، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ورأينا أن معنى قوله تعالى لم يلد ولم يولد، لم يلد أحدا ولم يلده أحد سبحانه وتعالى، فلا ولد له ولا والد سبحانه وتعالى. وقوله تعالى ولم يكن له كفوا، الكفو هو المماثل والنظير، ولم يكن له مماثل أو نظير جل شأنه سبحانه وتعالى. وتطرقنا أيضا إلى سورة الفلق، وقلنا قل أعوذ برب الفلق، والفلق هو الصبح، وقل أعوذ برب الفلق وهو الصبح. أعوذ معنى ألتجئ وأعتصم برب الفلق وهو الصبح، ومن شر ما خلق، من شر ما يؤذي من كل المخلوقات التي فيها أذى والتي تؤذي، ومن شر غاسق إذا وقب، من شر ما يحدث في الليل من الدواب والهوام واللصوص وغيرها، ومن شر النفاثات يستجير بالله وأعتصم به، من شر النفاثات السواحر اللائي ينفثن في العقد، أعاذنا الله وإياكم من هؤلاء الشرر جميعا، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر الحاسد إذا عمل بما يدفعه إليه سحره. وأيضا تكلمنا حول قراءة في تفسير سورة الناس، وقلنا أن سورة الناس تركز على العصام والتحصن بالله من شر الشيطان ومن شر وسوسته ومن الشرور الخفية التي تلقى إلى جوف ابن آدم وإلى نفس ابن آدم. فالله عز وجل قال فيها قل أعوذ برب الناس، أي قل يا أيها الرسول، والأمر
للنبي صلى الله عليه وسلم كما قلنا أمر لأمته إلا يأتي دليل يخص النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الأمر. قل يا أيها الرسول اعتصموا برب الناس، اعتصموا وألتجئوا وأستجير برب الناس ملك الناس. المالك هو الذي يتصرف بهم كيفما يشاء سبحانه وتعالى، لا ملك لهم غيره سبحانه وتعالى. إله الناس، الإله هو المعبود بحق، فلا إله لهم يعني معبود بحق إلا الله سبحانه وتعالى. ومن شر الوسواس الخناس، من شر الشيطان الذي يلقي الوسوسة إلى نفسه وإلى قلب ابن آدم، فإذا غفل عن ذكر الله. أما إذا ذكر الله عز وجل فإن الشيطان يخنس، ولذلك سماه الله عز وجل الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. كما أن هناك وساوس من الشيطان، هناك أيضا وساوس ماذا؟ من الإنس، والعياذ بالله منهم جميعا. اليوم أيها الأحباب الكرام نأتي ونقرأ في تفسير سورة المسد، وتفسير سورة النصر، وتفسير سورة الكافرون. سورة المسد من السور المكية، وسبب نزول هذه الآيات كما يقول العلماء أن لما نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم وأنذر عشيرتك الأقربين، صعد النبي صلى الله عليه وسلم على جبل الصفا في مكة فجعل ينادي يا بني فهر يا بني عدي لبطون من قريش حتى اجتمعت هذه البطون جميعا، فجعل النبي صلى الله عليه وسلم ينادي عليهم حتى اجتمعوا، فجعل الرجل إذا لم يستطع أن يأتي هو يرسل مرسول ليعرف ما هو الخبر. فجاء أبو لهب مع قريش، وجاءت قريش كلها، فأبو لهب هو عم النبي صلى الله عليه وسلم، يكنى بأبي لهب، والكنية ما بدأ بأب أو أم فهو كنية، وما أشعر بذم أو مدح فهو لقب. فأبو لهب هو كنية هذا الرجل الذي يسمى بعبد العزى بن عبد المطلب، وهو عم النبي صلى الله عليه وسلم، هذا الشقي الفاجر الذي كان يؤذي النبي صلى الله عليه وسلم. فالنبي صلى الله عليه وسلم لما جمعهم جميعا فقال رأيتكم لو أخبرتكم أن يعني خيلا تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقي؟ قالوا ما جربنا عليك كذبا قط، فيعني أنت صادق لدينا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لهم إني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. فقال أبو لهب تبا لك لهذا جمعتنا، فأنزل الله عز وجل فيه هذه السورة تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. وهذه الآيات تتلى إلى يوم القيامة. كان أبو لهب يسمعها وهي تتلى في مكة وفي حياته، عاش بعدها 20 سنة، عاش بعدها 20 سنة لم أو عاش بعدها 10 سنوات تقريبا لم يعني يسلم. وهذه من دلائل ومعجزات النبوة أنه كان يسمع أنه من أهل النار، ومع ذلك يعني لم يسلم، وتحقيقا لما أخبر الله عز وجل به أنه سيصلى نارا ذات لهب. أيها الأحباب الكرام في الله، سورة المسد هي مكية، ومن مقاصدها عدم منفعة النسب والجاه مع الكفر بالله. الإنسان إذا كان من قبيلة من آل فلان أو كان من الهاشمي أو من بني هاشم أو كذا ولكنه بعيد عن الله عز وجل فلم ينفعه نسبه ولا حسبه، إنما ينفع الإيمان والعمل الصالح. ولهذا نرى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال سلمان منا آل البيت، وأصبح بلال الحبشي مؤذن النبي صلى الله عليه وسلم. ويعني وأبو لهب صاحب النسب وصاحب الحسب ماذا في النار؟ سيصلى نارا ذات لهب. ولهذا لا ينفع النسب ولا ينفع الجاه ولا ينفع المال إذا كان الإنسان بعيدا عن الله سبحانه وتعالى. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم، فالكريم عند الله سبحانه وتعالى هو التقي. يقول الله سبحانه وتعالى تبت يدا أبي لهب وتب، وتبت يدا بمعنى خسرت يدا عم النبي صلى الله عليه وسلم أبي لهب بن عبد المطلب بخسران عمله إذ كان يؤذي النبي صلى الله عليه وسلم. وتب أي خاب سعيه. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. أي شيء أغنى عنه ماله وولده وما كسب يعني ولده لم يدفع عنه عذابا ولم يجلب له رحمة، لم ينفعه المال ولم ينفعه الولد،
لم يجلب له رحمة ولم يدفع عنه نقمة وعذابا. قال سبحانه وتعالى: سيصلى نارا ذات لهب، أي سيدخل يوم القيامة نارا ذات لهب يقاسي حرها والعياذ بالله. وامرأته وهي أم جميل التي كانت تؤذي النبي صلى الله عليه وسلم مع زوجها، وكانت من الذين يتعاونون على الإثم والعدوان، تعاونت مع زوجها على أذية النبي صلى الله عليه وسلم، ولذلك ذكرها الله عز وجل معه في سورة واحدة. وخلد الله عز وجل اسمها وذمها الله سبحانه وتعالى وقال: حمالة الحطب. وامرأته أي زوجته أم جميل التي كانت تؤذي النبي صلى الله عليه وسلم بإلقاء الشوك في طريقه صلى الله عليه وسلم. وامرأته حمالة الحطب، أي في حمالة الحطب التي كانت تلقي الشوك في طريق النبي صلى الله عليه وسلم. حمالة الحطب في جيدها أي في عنقها حبل من مسد من ليف مفتول شديد محكم الفتل تساق به إلى النار والعياذ بالله سبحانه وتعالى. ثم ننتقل أيها الأحباب الكرام إلى سورة النصر أو سورة إذا جاء نصر الله. إذا جاء نصر الله من مقاصد هذه السورة وهي من السورة المدنية. من مقاصد هذه السورة بيان عاقبة الإسلام بالنصر والفتح وما يشرع عند حصول ذلك، كما تشير لقرب أجل النبي صلى الله عليه وسلم. هذه السورة مع صغرها لكنها أشارت إشارات عظيمة. قال الله عز وجل فيها: إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله لدينك أيها الرسول وإعزازه له وحدث فتح مكة. فالمقصود بالفتح أيها الأحباب هنا فتح مكة إجماعا قولا واحدا بين العلماء. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ما معنى أفواجا؟ أفواجا بمعنى وفد بعد وفد أو جماعات، لأن الكفار كانوا يقولون إذا ظهر على قومه فهو نبي، أن النبي صلى الله عليه وسلم إذا ظهر على قومه فهو نبي. فلما أظهره الله عز وجل على قومه وفتح مكة قالوا نبي. وبدأت الوفود القبائل العربية تأتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم تبايعه على الإسلام. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما نزلت إذا جاء نصر الله والفتح دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاطمة رضي الله عنها وقال: إني قد نعيت إلي نفسي، فبكت ثم ضحكت وقال: أخبرني أنه نعيت إليه نفسه فبكيت. ثم قال: أخبرني فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم أخبرها بقوله: اصبري فإنك أول لحوقا بي من أهل بيتي، فضحكت رضي الله عنها. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم في المدينة إذ قال: الله أكبر الله أكبر جاء نصر الله والفتح، جاء أهل اليمن. قيل: يا رسول الله وما أهل اليمن؟ قال: قوم رقيقة قلوبهم لينة طباعهم، الإيمان يمان والفقه يمان والحكمة يمانية. قال الله عز وجل: ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، أي جماعات وفدا بعد وفد. وكانت القبائل بعد أن ظهر النبي صلى الله عليه وسلم وفتح مكة تأتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ومن ضمنها قبائل اليمن تبايع النبي صلى الله عليه وسلم. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك، فاعلم أن ذلك علامة على قرب انتهاء المهمة التي بعثت بها، فسبح بحمد ربك شكرا له على نعمة النصر والفتح، واطلب منه المغفرة إنه كان توابا يقبل توبة عباده ويغفر لهم سبحانه وتعالى. فاعلم ذلك أن ذلك علامة قرب أجل النبي صلى الله عليه وسلم. وقد دعيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم نفسه بهذه السورة العظيمة. ثم نأتي إلى تفسير سورة الكافرون. وسورة الكافرون سورة مكية، ومن مقاصدها تقرير توحيد العبادة والبراءة من الشرك والتمايز التام بين الإسلام والشرك. قال الله عز وجل فيها: قل يا أيها الكافرون، قل يا أيها الرسول يا أيها الكافرون بالله لا أعبد ما تعبدون، لا أعبد في الحال ولا في المستقبل ما تعبدون من الأصنام والأوثان، ولا أنتم عابدون ما أعبد أنا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يعبد الله وحده، ولا أنا عابد ما عبدتم أي من الأصنام. ولذلك
قال الله عز وجل في الآية 5: ولا أنتم عابدون ما أعبد أنا وهو الله سبحانه وتعالى لكم دينكم ولي دين. لكم دينكم الذي ابتدعتموه لأنفسكم من الشرك والأوثان والأصنام، ولي ديني الذي اختاره الله عز وجل لي والذي أنزله الله عز وجل علي. وهذه من صور التمايز، سمى التمايز بين الشرك وبين الإيمان. فهذه السورة العظيمة فيها مميزة بين الشرك وبين الإيمان. لا يمكن أيها الأحباب أن يلتقي يعني الشرك والإيمان أبدا، ففيها ماذا مميزة. لكم دينكم ولي دين، لم يقل ولكم ديني لكم دينكم ولي ديني، يعني لأن الآية يعني على هذا أواخر الآيات فيها النون فقط، مثل قوله تعالى: وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين، كما قال الله عز وجل في سورة الشعراء. فجاءت على هذا النسق، آخرها النون، يعني نسقا اتباعا لنسق الآيات الكريمات في هذه السورة المباركة. إلى هنا أيها الأحباب الكرام في الله نقف هنا، على أمل اللقاء بكم إن شاء الله في الأسبوع القادم بإذن الله سبحانه وتعالى. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يرزقنا علما نافعا. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل اجتماعنا مرحوما وتفرقنا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.